اهلا يا حاج ابو طربوش. اهلا يا افندي. اهلا. انا اخترتك يا حاج ابو طربوش عشان تعرفني ان الدنيا ماشيه ازاي والاسعار اخبارها ايه اليومين دول. ده شرف ليا. انا بعتك تيجي يا حاج ابو طربوش عشان انت راجل سياسي وبتفهم في الدنيا ماشيه ازاي والاسعار اخبارها ايه. هو السكر بكام دلوقتي؟ علشان انا مش عارف اجيب سكر، سعره غالي قوي. سكر ايه؟ احنا ما اتفقناش على كده. ايه؟ انا يا افندي سكر؟ انا ابو طربوش. ايه نسيتني؟ انت بتقول ايه يا ابو طربوش؟ انا ما اقصدش ان انت سكر، انا اقصد السكر اللي احنا بنشرب منه الشاي. اه، قول بقى يا افندي. واديني قلت اهو. السكر بكام دلوقتي؟ السكر دلوقتي يا افندي بتاع 5 تعريفة. نعم.